يعني احطهم بهيدا القالب، بس ليكو كتير هيك عرفتوا، فانه اذا بدي احط لهم لفطمهم دغري بهاي الطريقة هيك بشيلها. فرح اعمل لهم اياهم بهيدا القالب، حطيته على صينية تكون قادرة احطه بالبراد. بسم الله. حتى لو طلعوا كتير هن صغار على فكرة، هدول كتير صغار. وقعتي العاب يا مامي ما بيأثر، شيليهم، بس انه بصير مثلا ياخدوا. صولي معي، ما بدي صول معك، يلا تعي. بصيروا ياخدوا مثلا طابة على orange، انه على ليمون برتقال، وطابة على اللي بدي اعملهم اياه من النوع الثاني. okay wait mom، رح نحطهم بال cup. تعي اطلعي علي شوفي وين الكابيشون تبعك؟